أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. ما شاء الله ما شاء الله. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब बहुत खूब. ما شاء الله. اللهم زد فزد. وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ما شاء الله ما شاء الله. وفي السماء رزقكم وما توعدون. ما شاء الله ما شاء الله. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. هل أتاك حديث ضيف
صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.